السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم متابعين قناة الحكاية وما فيها. وزي ما عودناكم دايما بنجيب لكم أصل وتفاصيل كل الحكاية والموضوعات اللي تهمكم في واقعة مؤلمة للغاية أثارت حزن كل رواد السوشيال ميديا، خاصة بعد التداول الواسع لقصة هجوم كلب بيتبول للمذيعة الشهيرة أميرة شنب، صاحبة برنامج أميرة في المطبخ واللي بيتعرض على قناة السي بي سي. وده بعد ما هجم كلبها على واحد من جيرانها واللي بيشتغل مدير ناجح في بنك عالمي ومعروف بأخلاقه الطيبة. وللأسف هجم عليه الكلب بوحشية شديدة، وده اللي خلى قلبه يقف بسبب اللي عمله فيه الكلب. وعشان كده كل الناس هجمت أميرة بشدة بسبب اللي حصل. طب يا ترى القصة الكاملة وإيه أول رد للمذيعة على اللي حصل؟ كل ده هنعرضه لكم بالتفصيل في الفيديو النهاردة، بس الأول ياريت تدعمونا وتشتركوا في القناة. بتحكي صديقة للعيلة وبتقول إن الأستاذ محمد محب واللي عنده طفلين حظه السيء كان إنه ساكن تحت المذيعة أميرة شنب اللي بتقدم برنامج أميرة في المطبخ، واللي عندها كلب بيتبول ضخم العضلات اللي محظور استيرادهم دوليا دول. وبالرغم ان هو محب للحيوانات فعلا، الا ان الكلب كان دايما يهاجمه في الطلعة والنزلة، وكان بيقول انه صعبان عليه جدا انه مش واخد عناية كافلة في تحسين السلوك، وانه بيهاجم كل اللي بيشوفه. ويوم الحد اللي فات قرر الأستاذ محب يعمل خطوة جريئة شوية، وهو إنه يخبط على مدام أميرة عشان يطلب منها إن هم يسيطروا شوية على كلبهم، بدل ما هو عمال يهاجمهم كده من ورا السور القصير اللي عادي جدا أصلا إنه ينط من فوقيه. فتحت له الشغالة، وقبل ما يفتح بقه بكلمة واحدة خرج الكلب المفترس ده من وراها وهجم على محب في مدخل العمارة اللي كان واقف فيها ابنه علي، وحاول إنه يضحي بنفسه عشان ابنه ويقف قدامه. وعشان كده الكلب حرفيا افترسه بدون مبالغة، عضه في الدراع والفخذ وأماكن متفرقة من الجسم، نتج عنها قطع نافذ في الأوتار والأعصاب، وفجأة المدخل كله بقى دم. طبعا ابنه واقف وشايف كل ده حصل لأبوه قدامه. العناية الإلهية بس هي اللي قدرت تخليهم يخلصوا محب من بين أسنان الكلب وتوجهوا فورا لمستشفى دار الفؤاد، بحكم إنها أقرب مستشفى كبيرة ليهم. بعد الفحوصات أكدوا إنه هيحتاج لعملية نقل أعصاب من القدم للذراع اللي تم تمزيقه. بعد إجراء الفحص الطبي المطلوب دخل محمد غرفة العمليات، وبعد ما ادوه حقنة التخدير في ساعتها وقف قلبه لمدة 30 دقيقة تقريبا. دخل في غيبوبة وادوله بعدها صدمات للقلب ونقلوه للعناية المركزة، وتأجلت عمليته لأجل غير مسمى لحد ما يرجع تاني للحياة. المحزن بقى انه مرجعش للوعي لحد دلوقتي، وده اللي خلى عيلته في حالة من الانهيار التام، وبيسألوا نفسهم 100 سؤال. طب يا ترى دلوقتي مين المسؤول عن الكارثة دي؟ المذيعة اللي مربية وحش في بيتها وسايباه يهاجم الناس، ولا المستشفى اللي معرفتش تتعامل مع الحالة؟ وهل ممكن تكون حقنة المخدر هي السبب خلته قلبه يقف؟ كل الكلام ده ملهوش اي اهمية، وكل الكلام اللي بيخطر في دماغ عيلته وكل اللي بيتقال لهم من المستشفى حاليا ما نعرفش الاسباب اللي وصلته لكده، ما نعرفش هيفوق امتى او هيفوق اصلا ولا لا. اما بقى عن رد المذيعة اميرة عن الواقعة، في الحقيقة هي رفضت تعلق عن اللي حصل، وقالت انها مش هتتكلم في اي حاجة غير بعد ما يفوق الاستاذ محب، وانها بتابعة حالته حاليا ولما يفوق هتطلع بيان رسمي تقول فيه تفاصيل اللي حصل. ايا كان بقى سبب اللي حصل، ففي الحقيقة الكل زعلان على حال الاستاذ محب اللي حاليا بين الحياة والموت، واللي ممكن اسرته تخسره في اي وقت. ده غير طبعا المنظر المرعب اللي ابنه شافه بيحصل لوالده. طب السؤال هنا، ازاي حد يربي كائن متوحش زي ده في بيت فيه اطفال؟ ازاي حد ما يراعيش جيرانه بالطريقة دي؟ يا ريت تشاركونا بآرائكم وتقولوا لنا ايه رأيكم في اللي حصل لأستاذ محب. ولو عجبكم الفيديو يا ريت تدعمونا وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد.